وبصحه فطوركم وبطولة العمر وبحجه الوالدين وبالذريه الصالحه. وهذا شهر الغفران ان شاء الله يدوز بالهدوء وبالسكينه وبجميع الطقوس اللي باغيها اي مغربي واي مسلم، فهمتي. الله يرحم لكم الوالدين على زعما التعامل ديال فيديوهات غاديين زوينين ديال اختي لبنى و partage والعيبات و les commentaires واعرين، تنشكروكم وهكا يكونوا خوتنا. واختي لبنى اليوم بغات تشارك معكم واحد الاتواشي وعجبها الحال بزاف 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 بزاف. انا اللي غنوض من هي غتهضر، انا اللي غنوض ماطيلها. سيري اختي لبنى. السلام اخوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ وعواشركم مبروكه وكي دوزتوا نهاركم؟ الله يجعل هذا رمضان يدخل علينا كاملين بالصحة والسلامة. هذا النهار اخوتي داز عندي زوين الحمد لله، اللهم لك الحمد. ما عرفتش هادشي من عند الله جاني، اللهم لك الحمد. خويا فريد اختي لبنى بين خوتي كلشي اللي جاني انا دابا وفرحانه اليوم. باغا نعاود لكم هادشي اللي وقع ليا اليوم، بغيت نشارككم معايا تشوفوه. صافي اختي. سمعتوا اخوتي؟ غادا قبيلة اخوتي في الطريق واحد السيد عيط ليا تنعرفو، ولكن ماشي شي معرفة، هذيك السلام من البعيد، عنده حانوت تيبيع ويشري فيه هادشي ديال اللحوفه وديال ديال الناموسيات الكتريات. اول مرة مسكين تيعيط ليا، خويا فريد، دزت عنده مع واحد السيد. قال لي هاد السيد راه بغاك، بغا يعطيك شي امانه. انا ما عرفتش شنو هي الامانة. قال لي عطية نمره التليفون، عطيته نمره التليفون. قال لي عطيني واحد نص ساعة نعيط لك. عطيته نمره التليفون. ما جيت اخويا فريد فين وصل للدار، صونا الهاتف. قال لي شريفه فين تتسكني؟ فين تنسكن حتى ال pharmacien ديال الاحد. قال لي وقفي تما انا دابا غنجي عندك. وقفت فعلا اخويا فريد، جاب الطوموبيله، هما جوج دراري. وري لخوتي حلوا ال coffre. زيدي. حلوا ال coffre اخويا فريد، تيجبدوا هاد السيكان، شافوا داكشي ثقيل عليا، قالوا لي هدايا الشريفة حنا اللي غادي نهزو معاك نوصلوا لك هادشي ساكن حتى للدار، وحنا نشاركوا معاكم اخايا هادشي دابا. وفرحانه خوتي بهادشي، ربي راه كبير اخويا فريد قسما بالله. شوف اسامة واش يبان داكشي، والله يجعل ربي يسهل عليهم، والله يعطيهم منوى في خاطرهم في هاد العواشر وعلى جميع امه المسلمين. الله يلا اللي تيفرح خوه المسلم الله يجعل ربي يسهل عليه. ها انتم اخوتي كلشي كي ها انت، ها انا عاوتاني ما كنتش حال ما بها خويا فريد، غادا في الطريق. راه اسامة راسك الاخر، راسك الاخر. وعرض عليا خويا فريد الفطور، جاني هادشي مع 6 ديال العشية. وعرض عليا خويا فريد الفطور من البارح وتيعلمني عندك اختي لبنى ما تجيش. انا غادا عند خويا فريد في الطريق، تيعيطوا لي عاوتاني جوج الناس، فين لبنى جينا عندك للدار ما لقيناكش. قلت لهم انا راه ما فطرش، غادا عند خويا فريد نفطر معاه. جايبين لي الفطور، ها ما حسوا بيا جيت مورا الفطور، ها هما جابوا لي والله الا جابوا الفطور بالله. قدام خويا فريد واحد السيدة من جارتي هنا جابت لي الفطور، والدري الاخر اللي جا دابا خويا يوسف اللي جبتيه في الفيديو، ها هو شنو جاب بلاتي نور خوتي هادشي. والله العظيم يا شوف زعما تنشكروكم، تنشكرو كاع الناس اللي ساهموا، هانيه كاع الناس اللي ساهموا مع اختي لبنى، الله يخلف عليهم. ها انتم الله يخلف على هاد الناس، الله يقوي عليهم الخير، تنشكروكم. والله يخلف على جميع امه المسلمين. قال لي عاوني الله يجعل ربي يسهل، وحتى اللي ما عاونيش الله يسهل عليه. انا راه تتعاونوني بهضره زوينة في commentaire، تتعاونوني بهضره زوينة، الله يجعل ربي يسهل عليكم. الله يرحم الوالدين. عندي اي هذيك خنيشه حتى هي الحمد لله. اي واحد راه الزيت اخويا فريد، الزيت راه الزيت. ها انتم اخوتي انا بغيت نشارك معكم هادشي اللي وقع ليا اليوم. باشروا لي اختي لبنى، الله يباشركم. الله يسهل عليهم، الله يباشركم بالخير، الله يسهل عليهم. وحتى الناس اللي برا طاليان تحياتي ليهم، الله يخلف عليهم مساكن، لا اللي في بلجيكا ولا اللي في امريكا، الدول كاملين، اي بلاصة في خوتي تساهموا. وحتى اللي في المغرب راه الناس خوتي بحال اللي في اوروبا، بحال مساكن تيساهموا بحال خوتنا اللي تما تا هما تيتباشروا مع اختي لبنى. تنوجه واحد الرسالة لواحد السيدة واخا انا ما عرفتهاش وخرجت واحد الهضرة وش غنقول، الله حسبي الله ونعم الوكيل. حسبي الله. قالت لك انا تنطلب ماشي مشكل عندي نطلب وما نحطش يدي في الحشيش. ياك اختي لبنى. شدتني واحد السيدة واحد المستوره اليوم قالت لي راه جات عندي واحد السيدة قالت لك لبنى ولا تطلب، نطلب خوتي حنا مسلمين. كنت نبيع اخويا فريد الحشيشه نكون زوينة. لا غتكون يا راه لبنى عندك الطرف مزيان، عندك. راه لبنى تتبيع. لبنى راه داوها. دابا من دخلت فريد سوق راسي وتنهضر مع خوتي وتيحنوا فيا خوتي، ما بغاونيش اخويا فريد. هادشي راه رزقك ربي اللي مكتبوا لك مع الناس. ما بغاونيش. انا نبقى غادا هكا. الله يسهل عليك. عمرني باقا نحط يدي في داك الشيء. مسكينه اختي ربي نزل عليا العفو وتنطلب من الله. والله الا في الفطور قبيلة انا ويا اسامة في الفطور انا ويا اسامة وهي جبت معايا هاد الهضرة هادي، قلت لها ما تهضريش معاها كاع، ما تجاوبيهاش. تنطلب الله وتنطلب خوتي. هذا اختي رزقك مصيفطوا لك معاه. هادو اللي جابوا لي هادشي طلبتهم؟ لا ما طلبتهمش اخويا فريد. لا راه شافوك الناس، ماشي حتى شافوك، واقع شافوك التليفون ولكن نمرتك واقيلا كانت كاينه في الفيديو الاولاني. ما عرفت فريد. ما عرفتش. وعيطوا ليا وتباشروا معاها، رزقها مسخروا ليها الله مع هاد ولاد الناس. يا ربي تسهل عليهم، يا ربي كيفرحوني اليوم، الله يفرحهم. انا بغيت ربي يسترهم دنيا واخره. وتا قلت لك حتى اللي ما تيعاوني بهضره زوينة. الحمد لله اختي لبنى تساهلي تساهلي. راه كاينين حتى خوتنا بزاف، راه كاينين الناس تيدوروا بلا فيديو تيدوروا تيتحنوا مع خوتهم. راه كاينين. وانت رزقك جابوا لك بحال هكا، كنتي كتعاودي قصص ديالك، ما كتقوليش كتعاودي قصص ديالك والناس مساكن تيتعاملوا معاك. الحمد لله. صافي عرفتي بحال هاد الناس ما تهضريش معاهم اختي لبنى. كما قلتي شوف صافي كما قلتي واحد الكلمة حسبي الله ونعم الوكيل. هذاك هادشي اللي كاين. وخويا يوسف عاوتاني واحد جارهم قديم حتى هو مسكين جاب لنا فهمتيني الاختي لبنى مع دخلنا هنا بدينا كنهضروا، جاب لي اتاي، قرعه الزيت، باكية السكر. راه هكا يكونوا المغاربة. خويا فريد تيسجلوا هادشي دخل عليا وحق الله. ماكله من دار اختي يوسف بسطيله وداك الشيء جاب الله انايا السنان والو. اما والله اختي لبنى تدير كتشوف فينا هادي بالله. طويسه السفوف. ها انت طويسه السفوف. ها خويا فريد طويسه السفوف داك الشيء. انا الله يرحم ليهم الوالدين كاع اللي كيساهم حتى بهضيره زوينة خوتي. راه كيكونوا المغاربة. يوسف والله يسهل عليك بنتي خوله، والله يخليك الميمه. هادو راه جيران قدام، هادو جيران قدام، هادو جيراني في حي مولاي اسماعيل. والله العظيم. ملي شاف اخويا الفيديو قالت لي ما يمكنش خالتي لبنى ولات هكا مسكينه. وقدر الله ما شاء فعل. اما هكا القليل ومداوم ولا كثير ومقطوع كثير. لا زعما وفرحانه الشيء اللي وقع لي اليوم. الله خويا فريد فرحانة. والجهاز كاع وقفوا على اختي لبنى، الجهاز كثر من الجهاز. صافي عارفين اختي لبنى صافي. راه بنادم لا اله الا الله راه فهمتي الحالة كتبين. هي مسكينه كانت تقول اللهم نديباني 50 100 كذا لعيبات والو. وقالت اللهم صافي وليمان كثير مقطوع خويا فريد. اللهم لك الحمد. كان داكشي مرتاحة وتنكون مرتاحة الحمد لله، مرتاحة ما خايفة ما مخلوعه ما والو. الحمد لله الحمد لله ثايقه في راسها. واليوم راه فطرنا كامل انا وياه وانا واختي لبنى وخويا اسامة، فطرنا واحد فطور واعر الحمد لله. ما جينا مع المباشرة بعدا. هذه شديتيها قبل، هذه شديتها قبل الفطور خويا فريد. جينا بعدا مع الشباكيه. الله يسهل عليهم. سلو شكرا لكم اخوتي. واليوم راه اختي لبنى قالت لي انا فرحانة والله بغيت نشارك معاهم هذا الشيء هذا ونعاود لهم هذا الشيء اللي وقع لي اليوم. بغيت كيف فرحت هما يفرحوا بان يقولوا حتى لبنى راهي فطرات مزيان وراهي مرتاحة. حيت اخوتي راه في ديال اللي تيتفرجوا فيا وحق الله خويا راه دير لي الهم تيقولوا كيفاش ديك البنت واش واكله اليوم ولا ما واكله. والحمد لله لا خوتي راني كليت اليوم وشربت مع خويا فريد ورزقي جاني حتى لعندي حتى لبابي. اللهم لك الحمد لله وشكرا لكم بزاف كاع اللي بارطاجا وصل لخوتي وكاع اللي ساهم حتى commentaire partagé كتوصل الفيديو لبلاصه اخرى. كاع خوتي ديك النهار انا راه جاي عيط لي واحد الدريري وحق الله بلا ما نسميه راه سماتو اختي هذه، عيط لي خويا فريد واش نسيتيني؟ déjà صيفط لي في فيسبوك خاي فريد راه بغيت نتعامل مع اختي لبنى وكذا، وحنا كنجريو انا وياه كنت نتلقى اتصالات بزاف. راه اختي لبنى راه معايا لا في ميسانجر لا في واتساب لا في ابي كنهضر بزاف وشحال قدك. المهم هو هبط لتحت ال message ديالو هبط لتحت عاود هو يذكرني قال لي راه النمرة صوني عليا كذا مانيش كذا. قلت له صافي نوصل للقريه نصوني لك. وصلت للقريه صونيش عليه والله العظيم. عطاني واحد البركة قال لي شوف اخويا قلت له شوف ها انت هي راه غير حداك يلاه تمشي زعما. قال لي لا فريد صافي. ومني وصلتش قلت لها راه كيفاش وهي تعيط ليه. شوف راه رزقها. شوف نسيت الراجل انايا نسيت الراجل في فيسبوك حيت قال لي هاد الهضرة قبل ما يتلاقى معايا بشي 6 ايام ولا شي 7 ايام. وحنا هاد الوقيته كلها حنا كنجريو من سمسار لسمسار من سمسار اختي لبنى 20 درهم ما بقاوش يقنعوا ب 20 15 تعطي شي تقول راه دار تنقول له راه عقدي معانا تنشدوها ونعطيوك عاوتاني. حنا عارفين راسنا ما غنلقاوش عا من هادي لهادي والله العظيم. ومني جيت وشو سبحان الله جيت لهنايا صونيت عليه حدا بيم خرج عندي مسكين. قلت لها انت راه رزقك. شو هاد السيدة جابوا راه لي حتى 8 ايام. لهنا. سبحان الله. ما كنت حال ما بي ما ضل ديالها. جا عندي قال لي هاد الامانة صيفط لك واحد السيد رزقها. وهاك اختي لبنى ها النمرة ديالو، دخلي عندك في التليفون وهضري معاه وشكري. وعيطات لي. والله الا عيطات لي قال لي لا كذا، قال لي قالت لي الله يحفظك اخويا وكذا وشكرا. والله شوف شكرا لك بزاف. الله يسهل عليه. الله يرحم الوالدين. وغدا عاوتاني غنبارطاجيو معاك ضروري رانيا الغزالة، ضروري العصابة ديالنا. الله يخليهم ليا والله يخلي ليا كاع الله يحفظكم، الله يخلي لكم وليداتكم ويتاويكم الخير. وحنا راه حنا غاديين في الخفاء، صيفطوا لنا حقنا ديال بسطيله. لا اختي فوزيه قطعت فيا الزي، قالت لي ما نبغيكش تبكي مسكينه، ما نبغيكش. قالت لي اخر مرة قالت لي في التليفون يخدم من 24 ساعة ل 24 ساعة هكا كيشوف. قالت لي اختي لبنى شي حاجة عيطي لي انا معاك. قالت لي وحسينا بك تهضري من القلب. وباقي الخير في الدنيا اختي لبنى، تما راه كاين الجوامع باقي الله اكبر كتسمع راه باقي الخير. وخلي لها وليداتها يا ربي في العواشر ويسهل على جميع امه المسلمين والله يخليكم ليا كاملين. المهم راه غدا غتصاوب لنا اختي لبنى الحلوة. مرحبا. غدا ما كاين غتصاوب لنا اختي الحلوة، الزيت كاين كلشي. مرحبا خويا. غدا هي اللي تعرض عندنا، انت اللي تعرضي عندنا غدا في الفطور. مرحبا خويا فريد. صافي وغنعاونوا انا واسامة نصاوبوا شي فطور ناضي. ها ايزابيل كاين يصايب لي الملوي. والله لا تفكينا تناكلوا مع هذا الشيء. اسامة الملوي يصايب لي، اسامة تيبغي الملوي. الملوي بطل العالم في الملوي. نصايب لولدي الملوي. الملوي الشعرية كاينه، نصاوب لك شي الشعرية. المهم الله يرحم باكم وشكرا. ورحنا عارفين الناس كتعاون مع الناس اخرين في الخفاء، حنا راه هادشي تنعرفوه كنشوفوه وكنكاع كنديو بيدينا شي وحدين اخرين تيقول لك خويا هادي لهادي كتمشي ديالي. عارفين الناس تيقول لك ما تسمينيش، ما تقولش لي يا خويا هاد الامانة انا تايق فيك، ولا بغيتي انت ديها غير ديها، المهم انا تايق فيك. سير خويا ديال داك السيد وكتمشي ديها وما تيبانش ولكن في خفاء. هاد اختي لبنى هي بانت دابا هنا، ولكن كاين شي حوايج اختي لبنى راه ما كيشوفهم حتى شي واحد. كاين شي حوايج راه هذوك الناس اللي كيتكونيكطاو معاهم هما اللي عارفين داكشي اللي بينه وبينه. تباشروا معاه في خفاء راه نمرتهم عندها، العباد ديالهم راه ملي كيبغيو راه كيعيطوا لها هي وتباشروا معاها هي. يا ربي تسهل عليهم وتسهل ببال الخير. الله يسهل عليكم اخوتي. شكرا شكرا لكم. وانا خير الله يخليكم ليا. انا خير على اختي لبنى، على اختي لبنى خير عليها في الخير. شو هاد الشيء وقتاش قالتو ليا ديال غادي خويا فريد كذا، قلت لها اختي لبنى ان شاء الله نهار كذا كذا والله تنجي لعندك. وما تلاقيناش، سيري الوقت واجي الوقت شو عاد تلاقيت معاها ربي. وقلتها لهم عليا، قلت لهم والله حتى غنمشي نشوف اختي لبنى وغادي ناكسبتي مع هذا الشغل هذا، وربي ما خيبش. الحمد لله. وداك الشيء زوين والناس بغاو اختي لبنى والناس حبوها. راه كنشوف عامل les commentaires كلشي باغي اختي لبنى. الله يرحم باكم وشكرا لكم بزاف، ونقول لكم تصبحوا على خير وليلة سعيدة. الله يبيتكم في راحة الله وشكرا بزاف. يا ربي تخليكم ليا يا ربي ويسهل عليكم يا ربي وعلى جميع امه المسلمين. امين. تصبحوا على خير.